يعش الظالم يسبيكي وفينا نفس بعد، بحنيني بدمي أفديكي وروحي تنبت مجد. الله. مرحبا. اليوم الفيديو ما رح يكون مراجعة لا فيلم ولا مسلسل. اليوم رح نحكي بموضوع كتير مهم وما بعتقد حدا من قبل طارحه ولا حاكي فيه. حبيت احكي عنه لنعرف شو اللي كان صاير بالضبط نحن وصغار. اغلبنا جيل التسعينيات وحتى بداية ال2000 تربينا نحن وصغار على مسلسلات الرسوم المتحركة اللي كانت تنعرض بمختلف القنوات العربية، ومنها طبعا قناة سبيستون. قناة شباب المستقبل. فعلا نحن وصغار جزء كبير من وقتنا كنا نقضيه قدام الشاشة نحضر رسوم متحركة، في رسومات عن جد بتقدروا تقولوا تربينا عليها. ريمي، عهد الأصدقاء، داي الشجاع، القناص، الكابتن ماجد وغيرهم كتير. سبيستون بالذات بلا شك بنت جزء أساسي من منظومتنا الأخلاقية ومبادئنا بالحياة، أهمية الصداقة والصدق والأمانة وحب الخير. مبادئ كانت هي محور قصة كل رسوم كنا نحضره. هذا طبعا شي حلو كتير. أهلنا كانوا يطمنوا يحطونا قدام التلفزيون، ولهيك شي بزعل لما نشوف أطفال اليوم ماسكين التليفونات وأغلب وقتهم بروح على اليوتيوب وعلى اليوتيوبرز اللي ما عندهم نفس الحرص والأهداف التربوية اللي كانت عند قناة مثل سبيستون وباقي القنوات العربية. بس التساؤل الحقيقي هو لمين بيعود الفضل بهيدي القيم اللي انغرزت فينا؟ هل هو لمحطة سبيستون والمحطات العربية اللي كانت تعرض أفلام ومسلسلات الرسوم المتحركة الشهيرة، ولا الفضل بالحقيقة بيعود لاستديوهات الأنمي اليابانية اللي هي بالأساس أنتجت وكتبت ورسمت هيدي المسلسلات والأفلام؟ هل كانت القنوات العربية فقط بتقوم بدبلجة حرفية لهيدي المسلسلات والأفلام وبتعرضها، ولا كانوا يقوموا بتغييرات جذرية للقصة وخط القصة قبل ما يعرضوا لنا إياها؟ أنا ريتا خان، وبفيديو اليوم رح نجاوب على السؤال: هل مسلسلات وأفلام الرسوم المتحركة اللي كنا نحضرها نحن وصغار هي نسخة مختلفة عن النسخة اليابانية الأصلية؟ بس قبل ما نبلش، إذا كنتوا بعد مش مشتركين بالقناة اشتركوا. طيب قبل أي شيء، ليش من الأصل نحن العرب أغلب الرسومات اللي بتنعرض بقنواتنا هي رسوم مدبلجة مصنوعة ببلد آخر وبتنعرض عنا؟ ليش ما بنعرض أشياء من إنتاجنا نحن؟ الجواب بسيط: ضعف الإنتاج العربي. نحن فعلا ضعاف بإنتاج أفلام الأنيميشن والأنمي. يعني إذا بدنا نعد كل الرسوم المتحركة الكبيرة اللي أنتجها العرب ما بتتجاوز أصابع الإيدين. صحيح في جهود متفرقة ببعض البلدان العربية تحترم وعلى مستوى عالي من الاحترافية، مثل شركة كريزي بيرانا بالأردن اللي قدرت تسوي أعمالها وتبثها من خلال قنوات عالمية أمريكية مثل كوميدي سنترال وام تي في، أو استوديو خرابيش بالأردن، أو استوديو ميركوت السعودي اللي بينتج مسلسل مسامير ناجح جدا بالوطن العربي. بس إذا بدنا نحكي بصراحة فهيدي الأمثلة بتطلع أمثلة خجولة مقارنة بالإنتاج الياباني المخيف، خصوصا انه نحن بالعالم العربي ما عنا دعم حكومي كبير مثل اليابان اللي حكومتها بتمول مشاريع الانمي بمئات ملايين الدولارات. سبب آخر بيدفع الدول العربية لدبلجة الأنمي بدل إنتاجه هو إنه الدبلجة تجارة مربحة، لأنه في تكاليف إضافية غير تكلفة الدوبلاج وأجور العاملين. نجي هلا للسؤال الأساسي: هيدا الأنمي المدبلج هل هو نفس النسخة الأصلية ولا مختلف؟ وإن كان مختلف قديش مختلف؟ شوفوا، مسلسلات الأنمي بالعالم العربي موجهة للأطفال بالغالب، وبتشكل هيدي المسلسلات 90% من ثقافة الأطفال اللي بتابعوها حسب بعض الدراسات. وبالتالي كان مهم جدا إنه شركات الدبلجة والقنوات العربية تختار رسومات بتناسب هيدي الفئة العمرية، وهو اللي صار فعلا. فأغلب الرسومات اللي كانت المحطات تشتري حقوقها وتدبلجها كانت رسومات من فئة الكودومو، واللي هو الأنمي الموجه للأطفال الصغار مثل ريمي وهايدي بوكيمون. الكودومو مخصص للأطفال من عمر 10 سنين وتحت. الأنمي الأصلي من الكودومو هو فعلا بيحمل معاني الأخلاق والمبادئ وبيهدف لتربية الجيل بهذا العمر. يعني التعديلات اللي كانت تصير عليه بالنسخ العربية قليلة جدا وتقريبا لا تذكر، فكان الكودومو هو النوع المفضل للقنوات العربية تشتري. ولكن قناة سبيستون ومركز الزهرة اللي هو أهم مركز دبلجة عربي أخذوا خطوة أجرى شوي، فكانوا يشتروا بكثرة حقوق الأنمي من فئة الشونن اللي هو الأنمي الموجه للمراهقين من سن 12
ل 18 مثل القناص وسلام دانك، كونان، ناروتو، وون بيس. هيدي الفئة كان التحريف فيها كتير. خليني أعطيكم أمثلة. كونان يعتبر من فئة الشونن بالأنمي اللي هو موجه للمراهقين. كونان بنسخة سبيس تون مثلا كان كونان اللي هو سانشي خطيب ران، بس بالحقيقة هو كان صديقة مش خطيبة. طيب المحقق توغوموري أبو ران كان دايما عنده صداع ومش حابب يشتغل ونعسان، وكان التبرير إنه هو كسول، بس بالنسخة الحقيقية السبب كان إنه سكير مدمن على الخمر. والتحريف عند سبيس تون ما اقتصر على الدبلجة، كانوا يلونوا، يعني بأكثر من مشهد كانت التنانير القصيرة لطالبات المدارس يتم تلوينها وتحويلها لبنطلونات. كمان تم إلغاء كتير من مشاهد الدم والقتل بكونان، وتم إلغاء حلقات كاملة لأنها بتحتوي على سحر وشعوذة. والأقوى من هيدا كله، بالنسخة الأصلية من كونان القاتل ما بيبدي ندمه بعد ارتكابه للجريمة، على عكس اللي تعلمناه بنسخة مركز الزهرة. ما بدي أطول بذكر الأمثلة لأنها كتيرة، خصوصا بالأنمي من فئة الشونن مثل ما حكينا، لدرجة إنه بعام 2008 مركز الزهرة قرر يفتح قناة خاصة لعرض هيدي الفئة من الأنمي وسميها سبيس باور. سبيس تون للأطفال وسبيس باور للشباب، وفعلا بدأ ينعرض فيها أنمي أكثر دموية وأكثر جرأة. لكن بعد أقل من 6 سنين فقط بعام 2014 توقف عرض القناة وتحولت سبيس باور لفقرة داخل قناة سبيس تون. كتير ناس وقتها ما فهموا ليش هذا التوقف المفاجئ. السبب واضح وبسيط، قناة سبيس باور ما كان عندها جمهور كبير مثل سبيس تون، عدد متابعيها قليل لذلك وقفت. طيب ليش عدد متابعيها أصلاً قليل؟ مين المحقق كونان يحكي لي ليش؟ ببساطة أعتقد قناة سبيس باور توقفت لأنه كانت تعرض الأنمي من فئة الشونن اللي هو للمراهقين. طيب يا ريت هذا الشيء مفروض يزود المشاهدات، لأنه الشونن محبوب جداً بالعالم العربي. لحظة اسمعوا، أنمي الشونن باليابان بكثير من الأحيان بيحتوي أمور ما بتناسب ثقافتنا العربية والإسلامية، مش بس بأمور التعري والدم، ولكن حتى بالأمور العقائدية والدينية. فبالنسبة لمركز الزهرة وسبيس باور كان الجهد المبذول بدبلجة هيدا النوع من الأنمي أكبر بكتير من الجهد المبذول بدبلجة الأنمي من فئة الكودومو مثل عهد الأصدقاء والحديقة السرية وسندريلا على سبيس تون. أحيانا فعلا مركز الزهرة لما كان يدبلج أنمي سبيس باور كان يعيد كتابة القصة بشكل كامل، وهيدا الشيء كمان خلى سبيس باور ما يكون عندها رفاهية انه تعرض انمي متعددة وكتيرة ومختلفة مثل ما كانت تعمل بسبيس تون، لانه الخيارات المقبول انها تنعرض قليلة. هيدا الشيء خلى متابعين سبيس باور اللي هن نفسهم كانوا متابعين سبيس تون هن واطفال ما يحبوا سبيس باور، لانه اللي بتقدمه اولا قليل مقارنة بسبيس تون، ثانيا تحريف واللعب بالمحتوى المقدم كبير جدا. في حلقات من بعض الانمي مثل ناروتو وون بيس بعض المشاهد بتتكرر بالحلقة 5 أو 6 مرات مع تغيير النص فقط، ولكن المشهد هو نفسه، واكيد تكرار المشاهد بالحلقة الأصلية كان مستحيل يصير. بس سبيس باور كانت تعمل هيك ببساطة لأنه بتكون حذفت مقطع تاني بيكون في شيء معين خادش للحياة أو ما بيناسب مبادئ القناة. وجيل 12 ل 18 بسنة 2014 كان عنده انترنت، كان بيحضر النسخ الأصلية اليابانية بالمواقع المقرصنة، فكان أكيد يقول ليش أحضر نسخة مقطعة وقصة محرفة ما زال فيي أحضر النسخة الأصلية. وبالآخر المراهق ما عنده رقابة على نفسه واهتمام بانتقاء الأنسب لمشاهدته، فلذلك عدد مشاهدي القناة كان قليل واضطرت أنه تسكر. طبعا هيدا الرقابة برأيي الشخصي شيء كتير مهم، خصوصا لما يكون شيء موجه للأطفال. بصراحة أحيانا التحريف كان يكون أجمل من الأصل، يعني الأغاني اللي كان يألفها مركز الزهرة للرسومات بغناء الأستاذ المبدع طارق العربي طرقان والصوت الملائكة رشا رزق كانت أحلى بكتير من الأغاني الأصلية. اسمعوا غنية هزيم الرعد الأصلية والعربية أو القناص أو غيرهم كتير ورح تشوفوا تحريف الزهرة للكلمات كان عن جد من أجمل ما يكون. الأستاذ طارق العربي بتحسوا كان يحط دمه وروحه بكتابة الكلمات. اسمعوا كلمات هزيم الرعد، يا عمي بتحسوها نشيد وطني. ما عاش الظالم يسبيكي وفينا نفس بعد، بحنيني بدمي أفديكي وروحي تنبت مجد. الله، هيدي كلمات شارت رسوم. تخيل. عاش الظالم يسبيكي وفينا نفس بعد، بحنيني بدمي أفديكي وروحي تنبت مجد. لكن
في بعض الناس بتشوف انه هيدي الرقابة العربية كان مبالغ فيها شوي، يعني مسلسل مثل بوكيمون مثلا واللي هو من فئة الكودومو اللي تحت 10 سنين مثل ما حكينا، منع كليا من العرض بمصر وبفضائيات عربية تانية لانه اتهم بترويج نظرية داروين للتطور وانه بينشر الالحاد. فكتير ناس قالوا انه هيدي المبالغة كان ما لها داعي، ولذلك كتير من الناس شافوا انه ايقاف بس المسلسل اجى نتيجة فهم قاصر للقصة، وانه كل اللي اشيع عن بوكيمون غير صحيح، هو سوء فهم بيننا وبين الثقافة اليابانية. هو مجرد مسلسل انمي بيحكي عن عالم خيالي ما له علاقة بالاسقاطات اللي تحدثت عنها فتاوى تحريمه، وهيدي الفتاوى كانت حرص زائد ربما ما كان بمحله. لكن كمان لنكون واقعيين، سوء الفهم بيننا وبين اليابانيين ما كان من طرفنا بس، اليابانيين كمان أساءوا فهم الثقافة العربية والإسلامية أكثر من مرة. بأغلب الحالات كانت شركات الأنمي المنتجة تعتذر للمسلمين بعد عرض مشاهد مثيرة للجدل بحقهم، مثل ما عملت شركة يوفو تيبل اللي أنتجت أنمي ديمون سلاير، واللي قدمت اعتذارها للأمة الإسلامية بعد ما استخدمت الأذان عن طريق الخطأ على حد تعبيرها بإحدى مقطوعات الأنمي. هيدي مش أول مرة اليابانيين بيغلطوا ويستخدموا الأذان، مش عارفة شو القصة صراحة. حتى أنمي نوراغامي بإحدى حلقات الموسم الثاني ظهر الأذان مركب مع أصوات تانية بمشهد القتال بين الآلهة والشياطين. من أبرز أمثلة إساءة استخدام الثقافة الإسلامية بالأنمي الياباني كان أنمي جوجوز بيزار أدفنتشر، لما بأحد المشاهد الشرير ماسك بإيده مصحف وفاتح سورة الرعد من القرآن الكريم. You can regret this moment in hell. ولما اعترض المسلمين أصدر ناشر الفيلم شويشة بيان حول الموضوع، وضح فيه أنه واحد من الرسامين جاب فكرة استخدام كتاب عربي لإضفاء طابع أصيل على المشهد، على أنه الشرير كان متخبي بمصر. أنتوا شو رأيكم؟ هل هيدي الأمثلة بتدل على تعمد اليابانيين الإساءة للمسلمين؟ ولا الأمر كان مجرد صدفة ونتيجة جهل بالثقافة الإسلامية مثل ما بصير كتير بالأفلام الأمريكية؟ لو كنتوا أنتوا محل مراكز الدبلجة العربية، هل رح تدبلجوا الأنمي الياباني مثل ما هو وتحتفظوا بأصالة القصة وتعتمدوا على ذكاء المشاهدين ورقابة الأهل وتكتفوا بعرض العمر المناسب للمشاهدة مثل ما بيعملوا باليابان؟ ولا بتشوفوا انه التحريف اللي كان يصير واللي احيانا كان يخرب القصة الأصلية هو الصح وهو اللي كان لازم يصير؟ ولا في حل ثالث بيجمع بين الخيارين؟ هذا كان كل شيء عندي. لايك للفيديو إذا عجبكم، وشير وفعلوا الجرس لتوصلكم الفيديوهات أول بأول، وما تنسوا تتابعوني على حسابي على انستغرام. باي.